السلام عليكم شباب بنات، لكم اخوكم احمد من قناة احمد جيمز 360. رجعنا لكم بحلقة وفيديو بمقطع ولعبة جديدة اليوم. طبعا اليوم هد الاعلان عن ابو الحالة. طبعا اليوم جايب لكم لعبة، يعني بصراحة حبيتها من اول نظرة، ما ادري ليش حبيتها من اول نظرة، لان اللعبة ما ادري شنو متميز بيها وخلاني هيجي احبها. والله شكلها هيجي رهيب يمه. ندوس جمع. طبعا اليوم لا يا مساء وصلت 11، حلو. طبعا اليوم لعبة لوردز موبايل للاندرويد. طبعا لعبة كلش كلش حلوة، يعني حبيتها من اول نظرة. طبعا هسه نجيها شوي شوي. طبعا اول شي هاي الثكنة تدرب بيها الجنود، وانا هسه بس 4 جنود مفتوحين. والله هذا قائد التنين هذا يريد فتحه بعد، والله فارس التنين هذا ما يريد فتحه. المهم هاي يعني تدرب منها جنود. المستشفى هاي مهمتها يعني الجنود المصابين عندك، يعني تنقذهم لو يعني تعالجهم. وهاي العزبة والله ما ادري هي شنو هي، هاي ما والله اعتقد المخزن. انتاج العزبة الذهب تزداد سرعة، والله ما ادري، والله ما ادري. وطبعا هنا يعني القاعة الرئيسية انت عندك. انا هسه مالتي يا مستوى 4 هسه مالتي. طبعا بس خلينا نرقم المخزن، لا رقم المخزن. اللعبة يعني ما ادري شنو اللي خلاني هيجي احبها. طبعا وهنا ذني نفس ما تعرفون، هنا يطلع لك هذا الحجر، وهنا هذا خشب يطلع لك، وهنا هذا يطلع لك اعتقد الذهب، نعم الذهب. وهذا هنا يطلع لك القمح نفس ما تشوفون هنا. وهنا هاي ما ادري شنو يابا، هاي هنا ما ادري شنو، ها شنو هاي لحد الان ما يعني ما جاي اعرفها. بس المهم طبعا اللعبة بيها ابطال، وابطال يعني مو واحد ولا اثنين، يعني تقدر تفتح ابطال هواي. فهسه مثلا نلعب هاي، نلعبها، نعم نلعبها. ما زال بامكانك اختيار المزيد. ابطال عندي هواي. يلا هسه 5 ابطال تقدر تشيل، يعني بس 5 ابطال. تدوس على هاي وراح تبدي حربك. بس خلي نص الصوت شوية. اوكي. شوي نفس ما هيجي. هاي طبعا معركة تحصل على الابطال، هاي مو معركة يعني، بس خلي علي الصوت. يعني مو يعني معركة مال جنود، لا مال ابطال، تحصل على ابطال. قلت لي اجلد امه، اجلده اجلده. طبعا هنا لما يصير هيجي متوهج، يعني عنده خاصية تفعلت، شوف هسه كلها تفعلت. لازم انت يعني تحاول تضمها للاخير، لان راح تواجه زعيم كلش قوي يقول لك دوس السهم. شوفوا هسه هنا والله ذولا مثلا هسه هذا طبعا اول واحد يطلع عندك هو هذا. مثلا شوف هسه هنا هاي والله ما ادري قوتهم. والله هذا كبير والله. اوه هاي وهاي سهم قوس، هاي وهاي هنا. هذا يعني كل بطل وعنده خاصيته. شوفوا جلد ام ام ام. هاي يعني تعالج جنودك، يعني ذول الابطال مالتك. طبعا هاي بس على مود تحصل، بس على مود تحصل، والله نسيت اقول شو اريد اقول، بس على مود تحصل ابطال. يعني هاي اكو معك مال جنود على مود تفتح مناطق، على مود توسع امبراطوريتك لازم. ها شوفوا مواجهة الزعيم، وذاك يا الزعيم اخر واحد لابد انعال لابد. هاي خلي تعالج جنودنا. شوفوا لعبة يعني والله انصحكم بيها، اللعبة كلش حلوة، يعني تعتبر من افضل الالعاب الاستراتيجية انا عندي، ويعني حبيتها كلش، لمس كلش كلش هواي قعدت عليها. طقة هاي تفعلت. يلا نطق هذا الامبراطور، الزعيم. اللعبة يعني كلش كلش حلوة. هسه ثاني قلت له اجلد امه، هاي تفعلت خاصيته. انطق هنا، يا الله يا الله يا الله، لا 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 لا، دم هذا، دم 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 دم. تعال انت طق هاي، انت طق هذا، لا هذا راح يموت، راح. الله فزنا، فزنا بالمرحلة. طبعا ما راح تحصل بطل. تدرون ليش؟ هسه شوفوا، 3 كوس يقول لك، شوفوا هذول هم ابطالك. ما راح يعني تحصل بطل. تدرون ليش؟ لان لازم مو مرحلة وحدة تلعبون. هسه لهنا نشوف، هسه يقول لك هاي عبرتها، على مود توصل لهاي لازم شو هو شنو هذا؟ على مود لازم يعني هنا لازم تعبر هاي، وبعدين هذه البطل انت راح تفتحه. انا طبعا هاي كلهن 3 نجوم ماخذ بيهن. المهم انتم يعني وسعوا وش قد ما تريدون العبوا. طبعا هسه نجي لذن المناطق، بس خل انتقال. شو برج مراقبة، ترقية، الطابور ممتلئ. كاش عندي انا؟ ها، هذا بس مجاني، طق هذا مجاني. جمع، انتقال، خلينا نرقي هذا ترقية. بيش هذا؟ 9 دقائق. اذا تريد تفتح مناطق، هاي طبعا اللي تشوف عليها الزوبعة، ما ادري الظل، هاي يعني طبعا يقول لك هاي منطقة ما تقدر تفتحها. طبعا انت لما تبدا اللعبة هاي منطقة ما مفتوحة عندك، هم عليها نفس هاي، وهاي منطقة ما مفتوحة عندك، هاي جديدة، شوفوا حتى ما باني بيها اي شيء. فهسه نحاول. شوفوا، يقول لك كاثيس اي تسبب اضطرابا كثيرا في سور، تأكيد عرفتوها انتم. هاي مو بطلة من ابطالي. طبعا هسه جن 3000 بويه. المهم هذا العدو قوي للغاية، هل تريد المتابعة؟ لا، تأكيد، دوس تأكيد. وانا ادري بيها راح انسحل سحل. هاي هنا مواجهة جنود، على مود شنو؟ على مود يعني تفتح مناطق. شوفوا هسه كل 1500 جندي عندهم. يا الله يا الله، انسحلنا انسحلنا سحلة. انا 500 جندي وجاي يتناقصون شوي شوي. هسه يا الله يا الله يا الله، كتله كتله عافيه. الحلو والمميز بهاي اللعبة يعني لما انت يعني مثلا هذا السور، هذا المجال تشوفونه، اذا انكسر السور ما راح وخسرت، ما راح يعيدك من البداية، راح يعيدك يعني من متت انت وخسرت راح يعيدك منه. فيلا، هل نستطيع ان نكسر السور؟ ما استطعنا. هزيمة، انهزمنا، انسحلنا سحل. طبعا هسه هاي يعني المناطق يعني انت تقدر تفتحها. شوفوا هسه يعني لما ادوس عليها، شوفوا يقول لك السهول الفاضية، بس خلينا نشوف. يقول لك ذيك المرة شفناها 3128، شوفوا هسه 3028، يعني ينقصون وما يعيدك من البداية. صراحة لعبة يعني كلش كلش حلوة، انا عجبتني. هذا ما شرحت لكم عليه، هذا المخبأ يعني شلون الدرع ب Clash of Clans، انا اقول لك هيك يعني. هذا مجاني، مو مجاني، زيادة السرعة، تقدر هم تزيد السرعة. يقول لك هاي، شوفوا هنا، يقول لك تقدر دقيقة وتقدر 15 دقيقة. احنا لا، دقيقة، 4 دقائق عم يصير مجاني. مجاني. هسه شوف، هسه نجمع، يعطيك جوائز، وهنا ملفك الشخصي، خلي احط مال الموبيزين الايقون هنا. طبعا هنا يقول له علامة استفهام، شنو عندي؟ انفتحت لي هاي، ترقية ترقية ترقية. okay، نرقيها، لازم كل يعني كل نرقي. وها هي اللعبة صراحة كلش كلش حلوة. هاي يعني شلون الدرع ب Clash of Clans، يعني تريد تخبئ جنودك. يعني صراحة اللعبة كلش كلش حلوة. بس خل اشرح لكم عن الرسائل. الرسائل: تم رفع رتبة البطل. اين كنت؟ بيتنا كنت، وين كنت يعني؟ تهاني لقد كيف فهمت، كيف فهمت. هاي هنا شنو علامة استفهام؟ ها، هنا هاي الجوائز، نسيت اشوف ايش جوائز. اجمع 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 بويو اجمع. هلا، وصرت level 12. نعم، اللعبة يعني والله والله يعني كلش حلو. ها، هاي التحالف هنا. what is that؟ نفخ الدجاج، الزجاج، يا دجاج. وطبعا هذا هنا السور مالتك هذه يا شوفوا، هذا كل ما يعني ترقيه راح تصير قريتك اقوى واحسن بهواي. شنو علامة الاستفهام هاي؟ راح تقتلني. شنو؟ ما اقدر ارقيها هسه. ها هي راحت. اي ها هي. هذا يعني كل ما شوف، حتى هو يقول لي شوف انتقال المعهد معهد. طبعا انتم استكشفوا اللعبة لان ما اقدر احرقها عليكم كلها. هنا طبعا درب جنود، صار عندنا جنود، والله الجنود رهيبين كلش. فكل ما ترقى جدارك راح تقوى قريتك وهم هاي. بس الشيء اللي مزعلني بيها ما يعني ما يتغير الشكل مال المباني لما نطورها. هاي الحقيقة ما ادري ليش، وشي يعني كلش مزعلني. طبعا هنا هاي الايقونة عندك لما ندخل عليها مال شلون الامبراطوريات اللي يمك، هاي مملكتك انت. okay، بس خلينا نتحمل. شوفوا هنا هاي طبعا شوفوا هاي هنا، هاي كلها امبراطوريات، يعني هاي ناس يلعبونها طبعا حقيقيين. هذا انا ايش قد مستواي؟ 4، هذا 3. نسحله سحل، نجم على هذا. ايش قد مستوى؟ والله ايش قد مستوى؟ يلا القوة 4000. لا، شقياك عمي شقياك. هذا 12,000. هلاو، روح يا اخي، يلعن ابو الحالة. شوف الملف الشخصي مالته. بس ايش قد مستواه؟ زين، خلنا نهجم عليه. احنا بكل الحالتين مسحولين سحل، نهجم عليه. ليش ما يمكن الهجوم؟ استطاع ها درع الهدف نشط. عنده درع. هذا نقدر، هذا هم نقدر. يا شباب، هذا جاي يشوفون ايش قد قواته؟ 79,000. لا لا لا، هاي كذب هاي. لا لا، كذب هاي والله. لا تحدد. ها كلهم نضيفهم. كلهم لازم تحدد الهاي. خلي وقف درعي وانا مسحول كل يمه. هذول ياهم انت، هذا جيشك راح يروح يحتل هذا. في حال انت انسحلت بعد ما ادري، يعني ما ادري. فنرجع ونختم الحلقة. فيابا نكون خلص وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عجبكم المقطع واللعبة بنفس الوقت. راح تلقون رابطة بال description. اذا عجبك المقطع لا تنسى تزرقنا باحلى like و comment، share، favorite، subscribe والحركات الحلوة انتم تعرفونها. فيب، يكون معكم دائما اخوكم احمد من قناة احمد 360. See you later everyone.